اللي فيها voilà tout le storytelling اللي وراء الحكاية. Donc pareil لهنا pas vraiment je pense d'impact plutôt environnemental mais plutôt social. على خاطر ils vont ما عرفتش كان فما شكون يحب يجاوب. تجاوب أنا pour la deuxième مرحبا fois. بك مرحبا بك. الله Donc, يخليك. normalement لهنا معناها c'est clair que هما يحبوا يحافظوا على tout ce qui est traditionnel. يحبوا يعرفوا بالمنتوجات المغربيين و en même temps هاكا يشجعوا على كل ما هو هاند ميد يعني لي برودوي ارتيزانال والكرافت مع الحاجات اللي مصنوعة باليد وحاجات اللي ترجع للأصل معناها بلوتو لي برودوي المواد الأولية فوالا. دونك سي العباد ولا ترجع الكل ما هو أصلي كل ما هو قديم كل ما هو هكا خاطر اون بلوس في نوع من البوتي في نوع من الكرياسيون فوالا. Donc l'impact شكرا. ايه تفضل. جيست الحاجة الثانية هي la possibilité de créer des projets génératrices de revenus. Donc كي تاخذ انت برودوي من السيت هذايا دونك ضمنت ان لي فام رورال سورتو في لي بي مغربيين ما عندهمش ان اكسي باش يخدموا للمارشي دومبلوا. دونك كي تاخذ انت ان ارتيكل سي ديجا ضمنت ان ريفيني ستابل بور سيرتان فام. Exactement. Les deux هما les bénéfices sociaux هما الأولانية كما قلت قبيليك déjà mise en valeur du patrimoine. Donc حاجة في حد ذاتها c'est un impact social في حد ذاته على خاطر on met en valeur notre patrimoine, on le préserve وكل شيء. الثانية اللي هي la préservation d'un savoir-faire déjà اللي معناتها ماشي ويضمحل كما قلنا قبيله alors que فيه qualité وفيه finition اللي هي خير من بعض ساعات من المعمول industriel. والثالثه هي مساندة ايكونوميك معناتها اقتصادية للي فام رورال هذوما اللي كما قلت انت déjà ils n'ont pas accès à ce type de marché digital وهما في حد ذاتهم معناتها en général يعيشوا في بلاصة نائية وفقيرة دونك تعاونهم على الاخر d'un point de vue économique. هذا ديما on répond à la première question. كي ناخذوا مثلا question offre de valeur, qu'est-ce qui les différencie par rapport à un autre site اللي هو يبيع مثلا نعرفش انا في التصويره اللي وريتها لكم لهنا هذيك البورت بوجي نحطوا فيها بوجي ولا اي حاجه كيما هكاك. نورمالمون هذيك هما تو في كندا يلقاوها في امازون يلقاوها في اي بلاصه اخرى ومعموله بالحديد هكاك وكل شيء. اما كيس كي ديفيرونسي حاجه شريتها من بيناتنا بارابور حاجه شريتها من امازون ما تعرفش عليها منين جايه. هي كما قلنا قبيلي le fait de la garantie d'une certaine qualité faite à la main ou فما زاد l'impact social. L'impact social ça se monétise ويتباع اللي يشري يحس روحه عمل اكسيون باهيه en plus de répondre à un besoin matériel بسيط اللي هو حاجته بذيك. اما à part le fait اللي هو يريبون à ce besoin matériel يحس روحه زاد il a contribué à une action sociale مهمه وباهيه وادى الواجب نتاعو entre guillemets. سامحني لهنا نجم انا نزيد اللي هو يحس روحه كانه شري من الدار معناها كيما نقولوا انت شريت ان برودوي من الدار نتاعو خاطر احنا لهنا كي باش نشريو حاجه باش نشريوها من امازون ولا كواك سو سوا هو سي با معناها هو يقعد معناها حاجه كومون دي معناها كيفاش عباره على اساس باش يشري تليفون مثلا بورتابل سمارت فون يشري في باغ اكزومبل في باش يشري من سامسونج لا كي باش يشري من الدار باش يشري يبقى اضمن وخير معناها كوتي كاليتي كوتي بري كوتي كل شيء معناها نتصور هكا مش كيما تشريها من ماغازان. وي اكزاكتومون كاليتي. هذا يمشي على يمشي زاد على سيكولوجيك معناها اكثر.
En fait, حتى العباد معناتها à part la garantie de qualité هو تو نجاوبوا على السؤال numéro 3 لهنا اللي هو la cible donc le segment de clientèle. Il est clair que لهنا مثلا اللي هو ينجم يلتوش tous les Canadiens راديكا mais principalement ظاهر الفازة اللي هو يسيبل les Maghrébins immigrés au Canada. On peut se poser la question, est-ce que c'est un marché qui vaut le coup واحد باش يمشي ينفستي عليه راديكا ولا لا؟ Euh, هنا certainement معناتها هما qu'entrepreneurs ils se sont posé la question, ils ont fait quelques recherches des stats puis يشوفوا il y a énormément d'immigrés maghrébins radiques avec un certain niveau de vie باهي qui leur permet d'acheter des produits de qualité كيما هكا اللي هما ينجموا يتكلفوا assez cher على خاطر فما toute la livraison اللي باش يجيبوها من المغرب غاديكا حتى يجي الكندا وكل. Donc تلقاهم certainement عملوا des études كيما هكايا باش يشوفوا اللي هما en général d'un certain niveau de vie ils sont capables d'acheter ce type de produit pour pouvoir fixer le bon prix. واللي زاد هما مازالوا اتاشي بالعادات التقاليد نتاعهم وبحكم البعد ما ينجموش يروحوا ديما ويجيبوا حاجات. Donc ça les intéresse de pouvoir acheter directement راديكا حاجات اللي هما تفكرهم في عاداتهم والا تكون هكا كيما ريحه البلاد كيما نحن نقولوا فاست كيما هكا. هذا si on veut répondre par exemple à la question numéro 3. Euh, باش هكا on diversifie شويه l'exercice partenaire مثلا ما جاوبناش عليها قبليك. Il est clair لهنا qu'il faut avoir un partenaire clé واحد cross boarding delivery معناتها لازمك vraiment un partenaire اللي نجم يخلي لك tu livres les produits نتاعك من تونس حتى كندا من المغرب حتى كندا وبور لي ستوكي الغاديكا في كندا سي فريمون اون كيستيون فيابل خاطر كان واحد يشري سور سيت نتاعهم وما نلقاوش كيش نجيبوه له وين نستوكيو غاديكا ça sert à rien. Donc حبيت juste ناخذ un exemple قبليك حكينا شويه وقت اللي سي محمد il a présenté la chose mais les partenaires des fois ينجموا يكونوا حاجات externes ما همش في l'entreprise نتاعكم اما من غيرهم l'entreprise نتاعكم ما عندها elle peut pas exister. C'est un exemple هنا كان ما ينجمش يجيب لي برودوي من كندا enfin للكندا il peut rien faire. بالنسبة للsource de revenus, c'est des commissions sur les achats de produits. Donc, قبليك وريناكم beaucoup d'exemples type هكا de business model. هنا on est sur le business model de la commission, donc ياخذوا commission عليهم. Structure de coût, c'est un site internet, donc il y a le maintien du site, il y a les frais de livraison, il y a les frais de marketing pour pouvoir cibler les populations هذوما par exemple à digital à les plateformes digitales كيما Facebook ou Instagram كل. نمشيو نعرفش كان عندكم حاجة تزيدوها قبل ما نمشيو لl'exemple الأخراني. الأخراني في تونس ما بين تونس وفرنسا. C'est la production et la commercialisation de produits issus من الجرونات من الواحد من الرومان هذا عليه صحيت من الرومان وإحنا توا وقت الرومان في تونس تستور هي البلاد المعروفة بالرومان. يسامحوني القبسية خاطر القبس زاده معروفة بالرومان. Donc c'est plutôt une association. Donc حبيت ناخذ un autre volet de l'entrepreneuriat social qui dans un premier temps des fois commence par un aspect associatif ou il se développe en une entreprise في حد ذاتها. C'est une association qui permet de commercialiser en France des produits issus du romain نتاع تستور. romain donc les produits délivrés ينجم يكونوا معجون ينجم يكون جو ينجم يكون كيما البارفان هكا senteur نتاع الدار. ينجم يكون كيما السيرو اللي نحطوه في الجو وكل شيء. Où c'est produit par des agricultrices توانسه في تستور اللي هما ينظموهم في شكل كولكتيفيتي يصنعوا مع بعضهم وبعديك هما يسوكوب دو تو لو فولي كوميرسيال في فرنسا على فوا سور انترنت والبورت ا بورت ودي فوار يشاركوا بهم في دي فوار وكل وبعد لي ريفونو يرجعوا الكل لي agricultrices في تونس. Très similaire للبينات نقبليكا. Donc on est là pour l'impact social هو
هو protéger ou financer ou soutenir les femmes rurales اللي هما في les zones agricoles نتاع تستور pour continuer à produire Radica tout en leur garantissant un certain niveau de revenu اللي هو باهي. Les produits هذوك باش يتباعوا في فرنسا donc avec un niveau de vie un peu plus élevé, donc on peut les valoriser أكثر شوية من اللي كانوا يتباعوا لهنا. Ou en plus, il leur offre une cible de clientèle. Donc, le numéro 3, cible de clientèle. أكثر من اللي هما في العادة ils peuvent la cibler. هما في العادة يبيعوا المارشيات اللي هنا في تونس وإلا يعملوا كنصب اللي نراوهم في ثنية تستور. ما عمرهم ما يحلموا كانوا يبيعوا جو في مارشي في بلاد في فرنسا غاديك. سامحني une question. شنو اللي يخلي معناها برودوي كيما هذا يكون سبيسيال ولا عنده حاجة اللي يخليه يتباع parmi les autres produits معناها même en France خاطر en France أنا نتصور فما d'autres produits concurrents البرودوي كيما هكا معناها. فما القصة اللي تتباع راهو انا ريتهم عطي يبيعوا فيه قبل القصه تطبيع على الاخر. انت هنا نحكيو على ان امباكت سوسيال ان ريال امباكت سوسيال اللي سا بو بارلي ا بليزيور بيرسون. هذيك في الاديد فاليو كي تبدا عندك شوا اي وي ثم بوسيبيليتي ينجموا يخدموا عليها اللي هي لا سيرتيفيكاسيون بيو. يقولوا مثلا راهو الرومان هذا راهو سيرتيفي بيو معناها في تستور دونك ما يستعملوش دي لي بيستيسيد دونك يخدموا على البيو. وثم حاجه اخرى اللي هي الاو سي هذه سيرتيفيكاسيون تاع لي برودوي دي تيروار. تستور معروف كما مثلا الجبه الفيق بتاع الفيق بتاع الجبه فيق ساش واخذ ان معناها معروف الجبه معروفه بالكرموس الشاي هذاك دونك ينجم حتى في التستور معروف التستور باش معروفه بالرومان دونك عندك لابيلاسيون تاع المنطقه كامله برودوي دو تروار دونك ينجم ياخذ هذا ينجم يميزهم على الرومان نتاع الجزائر ولا نتاع المروك ولا ان منطقه كامله ان الفلاح الغادي الكل يخدم كان جيست هذه كان يفالوريزوها في الاتيكيت نتاعها في الاتيكاج في الماركتينغ نتاعهم تولي عنده هذيك تولي لي فالور بروبوزي اللي يميزهم على لي كونكورون الاخرين. هذيك اللي انا هذيك اللي حبيت نقول لك عليها وقت اللي بديت نجاوب قلت لك الحكايه اللي تتحكي سي ستوري تيلينغ اللي تتحكي سي اكزاكتومون صا باش تحكي تقول هذا ايسو دون ريجيون اللي هي معروفه كان بالرومان وين فما مهرجان الرومان وين ان سافوار فير انسيسترال كي دات دون سونتين داني اللي هما دي فام دون البوزوان اللي هما يخدموا في خدمه شاقه على الاخر Donc, quand tu as le choix en tant que consommateur dans une foire agricole en France entre un produit, اللي هو ناخذ نفس l'exemple كيما قبيل اللي هو industriel وما تعرفش عليه منين يبدا سيرو هذاك نتاع الواحد يتباع beaucoup moins cher في les supermarchés في فرنسا. اما انت كي يبدا عندك شوا ما بين هكا وهكا تولي tu parles à un consommateur conscient يولي يختار فلوسه تمشي عندها ان امباكت سوسيال كو تمشي عند حاجه اللي هي polluante واللي هي qui ne respecte pas la terre ou qui ne respecte pas les travailleurs de la terre وكل شيء. بالنسبه لللابel bio ça te permet d'avoir une cible de clientèle spécifique اللي هي l'aspect environnemental ou l'aspect biologique et de protection de la terre يعني لها وانت تنجم تولي تقتحم المارشي هذاك. في الكاس سبيسيفيك كيما هذايا ما عندهمش اللابيل نعرفش كان سؤال ولا كونفيرماسيون ولا انت قبلك عطيتها لي هما ما عندهمش اللابيل بيو دونك ما ينجموش يحطوها على الباكيج. باغ كونتر يقولوا اللي هو سان برودوي دو تيروار جاي من بلاصه في تونس اسمها تستور اتسيتيرا. باغ كونتر بور بوفوار افوار لو لابيل فما دي تيست وكل شيء اللي هما ما عندهمش منهم دوك ما ينجموش يلعبوا عليها انتر كيمي الفازه هذه. مي يقولوا نسيت انا الكلمه ما يقولوا issu du commerce équitable. Déjà هذه تصور راكم عرضتكم قبل زاده c'est une autre notion c'est pas une notion biologique. لابيل هي ديجا لابيل ما تتعطى معناها يشوفوا الشان معناها الشان تراسابيليتي نتاع البرودوي من الشجره حتى للكوميرسياليزاسيون نتاع كي يبدا مثلا ما ثماش معناها
استغلال نتاع اولاد صغار، وما ثماش استغلال نتاع نساء، ما ثماش استغلال نتاع فهمت. دونك تعطى هذه معناها سيرتيفيكاسيون هذه سي تاع لابيل ايكونومي ايكيتابل ايكونوميك كتاب كيما اللابيل بيو. باغي لازم كيما قلت انت tout un process pour pouvoir l'avoir. نعرفش كان جاوبتك qu'est-ce qui différencie le produit هذا من produit واحد اخر. اي وي c'est le consommateur حسب التقنين بي اما بون peut-être le produit لهنا ماهوش فريمون معناها ليكزامبل باش يعطي. انا فهمتك اما باغ اكزومبل احنا عندنا زيت زيتونه في تونس كونت اون بارل معناها زيت زيتونه في تونس سي فريمون معناها اي بلاد ولا اي بلاصه تنجم عندك فيه ما تقولوا عندك فيه ما تحكي معناها خاطر سيرتيفيي وخاطر دخل في في بوكو دي معناها دي كومبيتيسيون واثبت انه معناها ان برودوي دو بون كاليتي. peut-être انا نرى انه لو فيت انه من دستور و كواك سو سوا ماهوش معناها دليل على انه حاجه دو بون كاليتي. peut-être انا غلطه peut-être ما نعرفش سي مون افي بيرسونيل حقيقه. هو مش دليل كونه de bonne qualité اما هو c'est la notion de produit du terroir qui marque قبلك. il y a des régions dans le monde ou dans les pays اللي هي spécialisée في البلاصه هذيك. c'est pas un gage de qualité هكا juste في الهواء. اما يقول لك راهو الغادي البلاصه هذيك معروفه بالبرودوي هذاك و il le cultive depuis des années. كيما انت مثلا كي تمشي تسافر لبلاصه تقول لهم باش معروفه البلاصه هذيك ذوقوني. هو c'est un peu ce même voyage culinaire qui lui propose الغادي. سامحني نعطيك مثلا دي زيكزامبل. مثلا في تونس عندنا كما قلت كتجيب الكرموس بتاع تجيب مثلا في التطاوين معروفه كالقرن غزال. مثلا في المغرب يقول لك شو اسمه الزعفران والشجر نتاع الارغون. دونك بلاد كامل قصه كما قلت انت معناها تيلينغ ستوري معناها من منطقه تنجم تحكي معناها حكايه كامله معناها فهمت. دستور معروفه بالرومان معناها اي كيما كي نقول لك مقروض جاي من القروين هكا تقول بون معروفه بالمقروض. سي ابوبري لو ميم كونسيبت. في فرنسا جبن ما عنده بلاصتو، الشامبانيا عندها بلاصتها هكاك. دونك c'est comme un voyage culinaire que tu proposes à ton consommateur conscient en face. باش تقول له راني جبت لك حاجه من البلاصه اللي هي معروفه بالحاجه هذيك، ما جبتها لكش من بلاصه اخرى. هذا سي ان ارغيومون. لارغيومون الاخر اللي هو ديجا معناتها il y a pas de bénéfice pour l'association en tant que telle. donc تقول له tous les revenus de cette campagne de vente في الفوار هذيا راهي باش تمشي للي برودكتور اللي هما في تونس، اللي هما نساء principalement نساء وما exclusivement نساء قاعدين يخدموا عليه في ظروف قاسيه، وحنا نعاونوهم pour avoir des revenus ou pour se cadrer leur activité وباش يردوها معناتها منظمه ولورغانيزي والكل. وي بالله جوست في المعارض تو جوست في المعارض تو بدات التكنولوجيا يعملوا مثلا في ايكران في الوحده في السطون تاعهم من تالي، ومعناها يعمل فيلمي معناها فيلم نتاع 15 مينيت ولا 10 مينيت من يوري النساء هذوك معناها كيفاش من يخدموا في الوقت مثلا الغباري، وقتاش يغبروا الارض، وقتاش يخدموا الارض، وقتاش يبدوا يجنوا في الرومان. دونك ينجم معناها فيلم صغير باش ما يشدش برشا زاد، باش ما يعطلش برشا العباد، لكن في 10 مينوت كي يشوفوا الحكايه كامله معناها فهمت. تولي فيلمي ما عادش اوديو فيزيوال، ما عادش كان تحكي تاع القصه كامله. فهمت كيفاش تتبدل كي تولي فيلمي تولي احسن فهمت، توصل في ساعه للكونسوماتور، يولي يشي وكيف يشوف هذاك كما قلت انت معاناه نتاع النساء كيفاش يخدموا كيفاش يولي حتى كان ماهوش ناوي باش يشري يولي يشري، يقول خلينا نعاونهم هذوما، خلينا معناها كما قلت لك كونتريبيسيون معناها ايكونوميك على الاقل المهم يحسن من الوضع نتاعهم شوي. يشري برودوي وبون اكسيون زوز. ليه جوست باش نزيد حاجه ان فيت على كلام رياض.
en fait story telling ولا the story behind the product. معناها كي انت باش تبيع برودوي لازم تحكي الحكايه اللي جايه من وراه. كيما برشا دي برودوي اللي عبد يقول كي يشوفهم يقول هذوما كيفاش يتباعوا. صحيح هو معناها بالحق هو كي تشوفوا انت تقول لو جو تاع رمان كيفاش باش تباع في فرنسا وعلاش باش تباع هو وعلاش باغ اكزومبل التوانسه ولا حتى الفرنسيس يشريوه هو ما يشريوش غيره. دونك كيما ما قال رياض وكيما ما قالوا زوز اللي دخلوا معانا يعطيهم الصحه وبارك الله فيهم على خاطر بالحق معناها لي كيستيون تاعهم برشا محليهم. دونك ولي كيستيون اللي يسالوهم برشا ليجيتيم معناها بالحق علاش وهو مع انه جو رومان اللي هو برودوي برشا ساهل وبرشا بسيط وانت ما يجيش في مخك انه جو روماني ينجم يتباع في فرنسا. اما كيما قال رياض على خاطر يحكيو الحكايه اللي ورا البرودوي يقول لك الدستور بلاصه في تونس مزيانه معروفه بالناتور تاعها راهم فيها رومان من احسن الرومان في تونس الكل. الفرنسيس يعرفوا تونس متعرفين عليها مش كيما زاده باش تبيعوا في مارشي ما يعرفش تونس. دونك الفرنسيس عندهم علاقه كبيره بتونس دونك يعرفوا تونس يعرفوا بلايصها ويحبوا ديما يتعرفوا عليها. رومان والجو رومان برشا ناس على البدن راهو يخدموا فيه نساء ونعرفوا مشكلة النساء اللي يخدموا مليحة في تونس سيكو ديما ما عندهمش حقوق والكل وسيكو البرودوي هذايا انت تشريه راك تعاون باش يكبر البروجي هذايا تعاون العباد باش يكون عندها سالير ستابل. النساء هذوك اللي نجموا زاده يحكيو عليهم اكثر يقول لك هي مراه اللي هي بصغارها تقري فيهم هي الوحيده اللي تدخل في الفلوس للدار. دونك انت راكي تشري البرودوي هذا تنجم يرجع ميم ان اورو للمراه هذيك بصغارها وتقوي هي باش تقري صغارها الى بخلاف انه فما برشا عوامل اخرى تتدخل سيكو هما لازمهم يبيعوه في المارشي الصحيح هما لازمهم يحطوه في البلاتفورم الصحيحه هما لازمهم يوصلوه للكونسوماتور الصحيح. حاجه برشا مهمه قالها رياض قال انه هما يختاروا لي كونسوماتور اللي واعيين اللي عندهم درجه وعي اللي هي اصعب حاجه تنجم تعملها انت في انتربريز سوسيال ولا باش تبيع انت برودوي بالحق it's related to your society. معناها انت باش تبيع برودوي عنده امباكت سوسيال ما لازمكش يكون التارجت تاعك في الكاستمرز العباد الكل لا لازمك عباد عندهم نيفو معين من الفكر ومن الثقافه ومن الوعي. معناها باغ اكزومبل هذاك علاش اكثر حاجه تشالنجينج للانتربرونور شيب للسوشيال انتربرونور شيب هو انك وين باش تلقاه الكاستمر تاعك الواعي بالقضيه تاعك واللي بالحب وبالحق يحب يعاون على خاطر نجم زاده في فرنسا تمشي لاي كونسوماتور اخر تقول له هذايا جو تاع رومان هذايا عنده امباكت سوسيال وهذايا ما عندوش امباكت سوسيال يقول لك اي دونت كير انا بالامباكت سوسيال نحب هذاك اللي ما عندوش امباكت سوسيال ويخدم في معمل وارخص لي ونحب ناخذه معناها. دونك هذيك هي التشالنجينج مين تاع انك بالحق وين باش تبيعوا كيفاش باش تبيعوا كيفاش باش توصل لهم اللي هو زاد ينجم اللي هو يعاونك فيه البي ان سي اللي كنا نحكيو عليه. زاد فما حاجه اخرى حبيت نقولها اللي كيما قال المسيو يحطوا ساعات فيديو صحيح كلامه كله صحيح انه ساعات يحط الفيديو يوريك الحكايه كيفاش تصنع البرودوي. فما زاد حاجه اخرى توا العالم الكل قاعد يحب يتعرف عليها وكل يقول لك البرودوي اللي انا نلبسه ولا البرودوي اللي انا نشربه وين تصنع كيفاش تصنع شنو ما معايير الصحه شنو وين معناها شنو ما باغ اكزومبل في الدوايات شنو معايير الصحه شنو في البش يقول لك شنو المعايير اللي تصنع فيها القطن هذاك انا القطن هذاك يضرني. دونك الفيديو اللي اللي يحطوه هو يحكي لك الحكايه كل دو ا جوسكا زيد منين جاي لو برودوي ومين باش يشوف البرودوي اللي هو يزيد من الترانسبيرنسي ما بين الكاستمر وما بين الشركه. معناها يزيد في النزاهه والشفافيه بتاع الشركه عند العباد اللي باش تشري من عندها. دونك هذاك علاش ساعات بالحق نلقاو جو رومان اما ينجم يعمل سوكسي ويتباع. بربي باش نضيف على كلامك حاجه. المشكله لهنا اللي الستوري بيهايند الحقيقه ولات ان بو كلاسيك معناها والعباد ما عادش تصدق ولا بلوتو ما عادش عندها هيك ساتوش با معناها فريمون كنت اللهم تكون حاجه فيها فريمون اون كرياتيفيتي قويه في البوبليسيتي اللي باش تتعمل. باغ كونطخ هي الميثود اللي يستعملوا فيها توا في معظم لي برودوي اللي معروفين وفي الماركتينغ ان جينيرال مودرن انه كريي لو بوزوان هو
هو من قبل مي توا أكثر ممكن هما يصنعوا البزوان عند الكليون après il répond معناها à ce besoin هما يعملوا في نوع من الخدعة معناها إنه العباد تحس psychologique هي bon c'est plus psychologique إنه العباد تحس إن ils ont besoin إنهم باش يستعملوا البرودوي هذاك اوتوماتيكمون بعد كي باش يهبط ولا باش تصير عليه بوبليسيتي باش يشريه معناها فوالا دونك ما نعرفش اسكو لهنا كيفاش نجم انا نفهم باغ اكزومبل كيفاش هما il essaye de créer معناها le besoin في les clients باش يشري البرودوي مثلا معناها اي ان فيت كلامك صحيح فما برشا شركات هذيك اش تعمل مي ان فيت هذيك هاو احنا باش نفسروا هالحكايه اللي انت حكيته ان فيت هما الشركات اللي بالحق they care just about money معناها الشركات اللي راهي ديجا هذيك تصرف برشا في الريسيرش اند ديفلوبمنت تصرف برشا في الماركتينغ وفما اصلا دي بسيكياتر وسايكولوجيست يخدموا معاهم باش اترافير لي بوبليسيتي اللي انت حكيت عليهم اللي هما كل كلام كله صحيح اترافير لي بوبليسيتي هذوكم يحسسوك بالحق اللي انت ناقص حاجه هذوكم اللي اسمهم باغ اكزومبل fast businesses معناها اللي they care just about money وما يهمهمش في الكواليتي تاع البرودكت تاعهم it's just they care about money وقداش ينجموا يلمدوا فلوس وقداش ينجموا يبيعوا وديما يحكيوا كان فلوس دونك هذاك هو كما نقولوا طريق البزنس اللي ماشي في العالم هذاك علاش جاي قدامه السوشيال انتربرينور شيب اللي قال لهم يا جماعه راهو في البزنس مش لازم we care just about money معناها راهو it's like we can build a business for good معناها نجموا نعملوا شركه نربحوا منها فلوس مي او ميم طون نجموا نعملوا شركه عندها زاده امباكت باهي معناها امباكت ينفع العباد مش لازم نقعدوا ديما نضروا في المجتمع ونحطوا العباد جوست از روبوت ديما يحب يستهلك ديما يحب يشري ديما هبط هذاك جديد نحب ناخذه دونك هذاك سي ان اس بي اتس لايك كيما انت باش تختار زوج طرقات في حياتك يا اما تحب تعمل شركه اتس كير جاست اباوت الفلوس وتنجم تعمل اللي انت معناها اللي هما يعملوا فيه توا اللي هما يعملوا دي بوبليسيتي كل شيء يصب في انه الكاستمر يحس روحه ناقص من غير البرودوي هذاك يما تنجم انت تختار الشمال الاخر اللي هو السوشيال امباكت ولا السوشيال بزنسز اللي هو نحب نعمل برودوي ان فيت وفي السوشيال انتربرايز اللي حاجه مهمه برشا راهي ما ننطلقوش من البرودوي ننطلقوا ديما من البروبليم اللي انت تحل فيه معناها باش نكونوا واضحين اللي انت حكيت عليه بلي سامحني شنو اسمك باش امون نجي نحكي معاك باسمك امل بيت شرفنا امل دونك اللي انت امل حكيت عليه هذوكم شكونهم هذوكم شركات برشا كبار عندهم برشا فلوس يخلقوا برودوي ويجيو لي زاجونس دو ماركتينغ يقولوا اسمعني هاو البرودوي هذا راك تبيعوا لي وش يهمني فيك معناها راك تطلع السماء وتهبط بالماركتينغ ريسيرش تاعك كل شيء بالليزوتي اللي عندك الكل بالماركتينغ والديفلوبمنت اللي عندك الكل بيع لي البرودوي هذاك ما يهمنيش فيك دونك هما الشركات هذوكم ينطلقوا من ان برودوي ما يهموش فيك اذا انت تستحق والا ما تستحقوش امور ما تعنيهوش حاجته بيك جوست تشريه لا اكثر لا اقل وهو باش يعمل لو ماكسيموم بتاعو باش يحسسك انك راك ناقص حاجه كان ما عندكش البرودوي هذاك سي كو في السوشيال بزنس اللي هو العكس تماما في السوشيال بزنس ولا في السوشيال انتربرينور شيب اللي هي رياده الاعمال الاجتماعيه ديما ننطلقوا من ان بروبليم ونحاولوا انه نلقاو سوليسيون هذيك تكون يا اما برودوي يا اما سيرفيس ونبيعوه ويرجع النفع على الناس الكل معناها يرجع النفع على لونتربريز ويرجع النفع على العباد باغ اكزومبل نختاروا ابسكيليتي اللي هو جو الرومان باغ اكزومبل هما انطلقوا من بروبليم ينجم يكون انه النساء هذوكم اللي تخدم في الرومان تنجم باش تفقد خدمتها على خاطر الرومان ما عادش يتباع في تونس باغ اكزومبل ليتس اسيوم معناها خلينا نفترضوا دونك قالوا احنا باش نعملوا جو رومان ونحاولوا انه نصدروه باش النساء هذوكم تقعد عندها خدمتها دونك هما عملوا لو برودوي والسيرفيس اللي يتماشى مع كحل للبروبليم اللي عندهم والفلوس هذوكم ترجع بالنفع على الناس الكل
دونك ما نعرفش إذا عاونتك وإلا لا. نجم نعطيك إكزامبل آخر اللي تنجم تعمل له ريشيرش على جوجل. أنا عاونتني الحقيقة، ميرسي بوكو. أما جوست أنا عندي كيستيون. اسكو لهنا هو أي انتربريز ولا أي نوفو برودوي باش يتلانسا معناها هو ديجا البوت معناها فينال ولا البوت en général تكون فما روندمون. fin de compte هما ils ont besoin d'avoir معناها روندمون. اما لهنا كيفاش باش يصير الروندمون انه لهنا باش يحافظوا على الماتوريتي او مينيموم انه البرودوي هذاك ولا لورغانيزاسيون ولا كوا كو سوا ولا لونتربريز ان جينيرال تحافظ على الماتوريتي نتاعها. لهنا السؤال نتاعي انت ترى اللي معناها سيت ميثود هي تحافظ على الماتوريتي ولا الميثود الاخرى معناها انه يركزوا اكثر على البزوان ديجا اكزيستي ولا هما يكري معناها لو بزوان؟ باهي اوكي. دونك انا هوني باش نجاوب راهو على حسب وجهه نظري انا، على خاطر هوني كيما قلت لك جو بونس معناها سي بيرسونيل الشوا. دونك انت واش تحب تعمل جو بونس، ولا انت كيفاش تشوف البرودوي تاعك، ولا انت واش باش تختار. كيما ما نعرفش معناها بالنسبه لي سي ان شوا بيرسونيل انك تختار انك يا اما تحل ان بروبليم اترافير السيرفيس ولا البرودوي تاعك، والا تخلق السيرفيس تاعك والبرودوي تاعك وتقول بيعته ما يهمنيش معناها سي. وتنجم تجرب وتزوز، ينجم راهو تخلق انت برودوي وتقول بيعته ما يهمنيش ويتباع لك معناها، وتنجم تخلق انت برودوي ولا سيرفيس ويحل مشكله ما تنجمش تخدمه بالباهي باغ اكزومبل وما يتباعش معناها في سامحني اون فيت. اي تفضل. وي سامحني جيست باش نجاوب الاخت اللي سالتك توا. هو انت باش نجاوب امل انت والبلاصه اللي فيها. كانك انت في معرض مثلا في فرنسا خاص كان يدخلوا كان لي بروفيسيونيل فهمني مليح. لي بروفيسيونيل ما يمتهمش في البروبليم اللي عندك انت في تونس في نساء تخدم ولا ما تخدمش. هم حاجه بان برودوي لازمك انت تجاوبوا تبيعوا الان برودوي. واللي كانك مثلا نحكوا على الماركتينغ سوسيال وتحب تخدم انت على القصه هذيك اللي النساء يحبوا يبيعوا الارتيكل بتاعهم. وقتها انت معناها انت في كل موضع انت وين تحط روحك معناها فهمت. وقت تحب تبيع برودوي معناها لازم تعمل كرياسيون تاع بيزوان وبعد تهبط البرودوي نتاعك. وكانك انت جيت في موضع نتاع في مثلا في تلفزه يتبعوها برشا ناس اللي كما قلت المدام معناها ناس مثقفه وتعرف عندها معناها تحب تعاون العباد. وقتها انت تحكي على تقول راي ثم بروبليم وتقول ها احنا عملنا سوليسيون هذه ويجوا يعاونونا وخذوا من البرودوي نتاعنا. في بالي هكا انا وين تحط معناها انت والسيلون انت البلاصه اللي تحطيت فيها معناها. سامحني بلي جوست نكمل. سامحني ان فيت احنا عندنا ساعتين كاو في الفورماسيون هذه دونك ما نجموش نكملوا اكثر. اسكو مازال نجم ناخذ ميم با 3 مينوت نجاوب امل ولا لا؟ مازالكم جوست 4 minutes بالضبط وش انا جو في انترفينير ابري جوست 3 minutes pour finir. Donc مازال 3 minutes max. باهي داكور. désolé. هي اللي نسمع بالعكس. لي جوست باش اما فوالا اون ايسي دو ريسبكتي لور باش الناس الكل معناتها خاطر شفت على اي اكيد باهي جوست فوالا Just a final response to Amal qui قلت لي بروبو الماتوريتي. دونك كيما قلت لك انا بالنسبه لي سي ان شوا بيرسونيل تنجم انت تعملو مي انا بالنسبه لي انك تحكي الحكايه ورا البرودوي تاعك وعلاش عامله البرودوي تاعك ميم تنجم بسط الطريق اسهل. على خاطر كيما قلت لك راهو الشركات اللي تصنع برودوي وتقول لك بيعوا ديجا هما يكونوا شركات عندهم برشا فلوس ويحبوا يصنعوا برودوي جديد باش يزيدوا يكبروا في مارشي جديد. دونك جو بونس كستارت اب ما ينجمش يكون عندك برودوي جوست باش تامبوزيه على المارشي. اللي يامبوزيو لي برودوي تاعهم على المارشي راهم الشركات الكبار اللي عندهم برشا فلوس
وصل عندهم برشا ريفينيوز ويحبوا يدخلوا في مارشي جديد ويحبوا ياكلوا من المارشي هذاك ويحبوا دونك باش تمبوزي برودوي على المارشي كيما ما حكيت انت بالطريقه اللي حكيناها انه انهم يصرفوا برشا على الماركتينغ ويحسسوك بالنقص هذاك راهو لازمها برشا فلوس باش تصرف عليها دونك انا جو بونس هكا وما نعرفش اذا الاجابه عاونتك والا لا. ميرسي. دو ريان افيك بليزير. مهدي تنجم تتدخل. باهي تري بيان. شكون اخر ريمارك شكون عنده يحب يقولها؟ مازالت عندكم دقيقة ونص. كان عبد يحب يزيد حاجة نزيد با ما يفوتش دقيقة ونص. فوالا. غالبا جو سوي الماتر نتاع الوقت دونك apparemment ثم حد يحب يزيد tant mieux. باهي انا جو بارتاجي افيك فو الهومورك اللي لازم تعملوه ان شاء الله lundi prochain. ان شاء الله استفدتوا من الفورماسيون هذه نتاع انا لي فورماتور ثلاثه اللي عملوا فورماسيون ياسر مزيانه. C'était très clair, je trouve que c'était vraiment magnifique comme présentation. Inch'Allah استفدتوا الناس الكل. انا جو بريزونتي جوست لو هومورك اللي باش تنجموا تعملوه انتوما للنهار الاثنين. حبوكم تعملوا البي ام سي معناتها البروميي موديل نتاع البي ام سي معناتها ما تخافوش سي با مش لوموا عليكم تعملوا حاجه بارفيت. لوبجيكتيف سي تعملوا ان بروميي ايسي وباش تبعثوا لنا احنا نصلحوه ونزيدوكم معناتها نعملوا لكم دي كومونتير باش تنجموا تصلحوه. دونك اسكو تشوفوا في الاكران تاعي ولا لا؟ وي فوالا بعثت انا ليان. هذا ليان اسمه هومورك بي ام سي فيه لي ديتاي افير. دونك الليان هذا اللي تنزلوا عليه هو ليكزامبل نتاع البي ام سي. دونك ليكزامبل تاع البي ام سي اللي انا حطيته باش تشوفوه نتوما كيما العاده في الدرايف. اسكو تشوفوا فيه توا ولا في الاكران ولا تشوفوا فيه البي ام سي؟ انا ما نشوفش ما شفت حتى شيء. لا ما فهم حتى شيء في الاكران. كالعاده ارجعوا هذا تذكروا تعاودوا وتنزلوا على الفاز نتاع البارتاج باش تلقاوه. سي بون سي بون نشوفوا فيه ها. باهي توا هذا سي موديل دو بزنس موديل كانفا فارغ وانتوما باش تعمروه معناتها. بون هو بالانجلي اما سي لا ميم شوز معناتها تعمروا به. كيفاش تنجموا تستعملوا هذا؟ لازمكم تعملوا كوبي. دونك تنزلوا على فيشيي باش تعداو كريي ان كوبي. لوسكو باش تعملوا ان كوبي باش تكتبوا اسمكم معناتها ما نعرفش انا اي اسم فلان بالفلان باغ اكزومبل وتعمل اوكي. دونك سا فا كريي ان اوتر درايف اللي هو باش يكون نتاعكم انتوما تاع البروجي نتاعكم انتوما نتاعكم باسمك باش يتحل على البيسي نتاعك. اون فوا حليتو نزلت اوكي وتحل من بعد تنجم تموديفي كيما تحب. تنجم تولي كيما نجم تو موديفي تنجم تموديفي كيما تحب. ensuite بعد ما تكملوا كل شيء تجيوني في البارتاج. البارتاج تحطوا لنا معناتها هوني ثم لين à partager. avant de partager le lien تعمل موديفي وتحطوا en tant que commentateur باش احنا نجموا نعمل لكم دي كومونتير عليهم على الدوكيومون تاعك. تحطوا en tant que commentateur وتعمل تيرميني ومن بعد تعمل كوبيي لو لين وتحطوا في اللين هذاك الاول نتاع الهومورك. هذاك اللين الاول الارتيبل اللي فيه ديجا اللين هذا اللي هو فيه باش تكتب فيه اسمك ولقبك. باش نعاود بارتاجي مره اخرى. لا كالعاده اسكو جا البارتاج ولا مازال؟ دونك فوالا في اللين الاخر تلقى تكتب اسمك ولقبك والاكزرسيس تحط اللين الميل والتليفون والفوتو دو بروفيل تعمل سيبميت. دونك فوالا هذايا معناتها تحاولوا تخدموه بوغ لاندي. لو بلو امبورطون كان ما نجموش تعملوا بالموديل هذاك تاع الكانفا تنجموا تعملوا حتى بموديل واحد اخر تحبوا عليه انتوما سي با غراف. لو بلو امبورطون ايسي دو بريزونتي معناتها الخدمه ان شاء الله بوغ لاندي.
lundi à 19h ثم معناتها باش نكونوا حاضرين احنا بيدنا les trois formateurs تاع اليوم باش نحاولوا نعملوا لكم des commentaires et essayer de présenter en max معناتها 2 minutes avec la présentation تاع BMC. Voilà. Est-ce que j'étais clair? Est-ce que tout معناتها était clair pour vous? C'est clair. Oui. Oui, normalement. Mais بعثت mail avec les détails هذوما الكل avec un PDF فيه les détails الكل à faire معناتها الناس الكل. كهو sinon ان شاء الله نهار الثلاثاء الجاي on a une formation avec Make Sense على un outil اللي اسمه Spot اللي هو c'est un outil qui vous permet معناتها باش تعمل ça va être mardi à 18h خاطر هي الطفله باش تعمل بريزونطاسيون بوقت فرنسا ما ساعداش تعمل بريزونطاسيون à 20h donc voilà نعملوها à 18h exceptionnellement. Je vais vous comme le calendrier ou les détails pour s'inscrire à la formation. Et voilà, j'espère que vous avez la formation. Merci Riyad, Jinan et Mohamed. Merci à tous les participants. Merci à vous tous. كان استحقيتوا حاجة عندكم les contacts نتاعنا ترجعوا لنا وقت ما تحبوا. À tout moment. حتى au moment de faire les canevas, عندهم des questions, مرحبا في كل وقت on peut. Voilà. Oui. D'accord, Merci, merci. c'est gentil. عايشكم. يلا ملاليل كم زينة الناس الكل. Vraiment. Voilà, c'est... Bonne nuit, bon appétit.